السلام عليكم الشيخ دريس. السلام عليكم، عسلامة اسماعيل. اسماعيل، الله يبارك، راح نوريك حاجة. كنا نعرفوها زمان، كنا نقولوا واحد الكلمة هي صندوق العجب. شكون هو صندوق العجب؟ تبع معي. يا حسراه. دوكا نشوفوا صندوق العجب، الله يبارك. تلفزيون، الله الله. الله يبارك. الله يبارك. عباكم بلي الإذاعة مازال ما حلتش، راهي شحال؟ راهي 4:45 باش تحل الإذاعة تاعنا، الله يبارك. صدقوني، عباكم الحاجة المليحة أنه بكري هذا كان من الطبقة الغنية، ماشي ساهل لا. وزيد بكري كانوا الوالدين عباك باش ولادهم ما يشوفوش الإذاعة يغلقوه، ماشي ساهل. صدقوني غير في حكاية خوتي اسماعيل الحنين الى الزمن الجميل.